السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا دايما بخير. تعالوا يا جماعة النهاردة نعمل كده ثواب ونكسب ثواب كتير كتير كتير. وببلاش، مش هندفع اي فلوس فيها خالص. ازاي يا شوشو؟ تعالوا نتوكل على الله ونشوف النهاردة هنعمل خير ازاي وببلاش. ادي الخير اللي احنا هنعمله. بصوا يا جماعة، طبعا العظم دون انا بحوشه. والله يا جماعة بحوش كل عظماية كده اهون. عظم الفراخ بتاعتنا او البط او اي زفر عاملينه، بحوشه لاي كلاب اي قطط اي حاجة. انا بصراحة جوزي كده عنده كلب وعنده قطة في الشرقية، فبصراحة ان انا بحوشه لهم كده واخليه لهم. والله عايزة اقول لكم، يعني انا لما بسافر مصر كمان عند بيت بابا ونكون عاملين زفر ولا حاجة، بحوش بخليهم يشيلوا لي العظم بتاعهم بتاع الزفر دوت، عشان خاطر الحيوانات طبعا القطط والكلاب. فحرام يعني ان احنا نرمي ده كله كده في الزبالة. لما بنرميه في الزبالة بيبيت لتاني يوم، فتاني يوم على طول كده بيبقى ريحته طبعا وحشة. فطبعا حرام. انا طبعا والله العظيم يا جماعة عايزة اقول لكم، انا بشيله في كيسة اهي. الكيسة اهي كيستين تلاتة كده، واروح حطاهم في التلاجة، باب التلاجة كده او في درج التلاجة من تحت. هن يعني عشان خاطر ما يبص مننا لغاية لما جوزي طبعا بيجي يقعد معانا يومين تلاتة وبيروح تاني شغله الشرقية. فانا طبعا بحوشهوله واديهوله اهو. وادي الثواب بتاعنا النهارده. ايه رأيكم بقى النهارده في الفيديو القصير الجميل دوت؟ هنكسب ثواب كتير. اي لقمه، اي عضمايه، اي حاجه، حبه سمك فايضين منك. انا طبعا ما بحوش قشر السمك، عشان قشر السمك الكلاب ما بتاكلوش. احنا بنحوش للكلب بس اللي هو العظم بتاع الزفر اللي احنا بنعمله. بصوا يا جماعه اهوت، انا محوش طبعا كتير اهو. اهو ما شاء الله. وطبعا بألف هنا وشفا الكلب او للقطه اللي هتاكله. طبعا هنكسب ثواب. ده كله كده كان هيترمي مننا في الزبالة. ليه؟ حرام طبعا. انت حوشيه كده، اي جارة بقى ليكي، اي حد عنده كلب عنده قطة، هتقدمه لها كده. هو حطه لها قدام الباب للكلاب بتاعتها او للقطط بتاعتها. هينوبنا ثواب طبعا. وبشكر كل اخواتي وكل حبايبي، ويا رب النهارده الفيديو يعجبكم. هو يعني الفيديو قصير جدا جدا، بس طبعا والله هنكسب ثواب كتير كتير كتير. وتسلموا لي احلى عيله. ربنا يحفظكم ويبارك فيكم، وكل سنه وانتم طيبين ورمضان كريم.